في 2012 انا خرجت حملت مسؤوليتي، قلت وان حراس الغابات في الشعانبي غيروهم وحطوا ناس منتمين لحزب معين. سي محمد بن سالم وزير الفلاحة غيرهم باشخاص منتمين لحزب النهضه، حزب حركة النهضه. وقت اللي وما خذا حتى حد اي اجراء، وما نحكيش عن النيابة العمومية لان وقتها نور الدين البحيري ولا غيره هاي تو النيابة العموميه. باهي، علاش ما يتحلش الموضوع هذا؟ وقت اللي سامحني، وقت اللي قلنا سي علي، وقت اللي خلينا نواصل بربي سامحني. باش نقول نفس الكلام انا تقول في سيادتك انا. وقت اللي قلنا فما خلايا نايمة، وانا تحملت مسؤوليتي وقلت راهو 200 اكثر من 230 خليه نايمة اللي ولاو متاهبين تو، سي ما عادش نايم. تو متاهبين شادين سلاح. سي علي باش نعطيك معلومة انا اللي بالكشي ما نحبوش نفزعوا العباد. في فضاء تجاري كبير. فضاء تجاري كبير ارهابي يحوس في الفضاء وجا خذا كمونيه وخلص في الكاسه وهو sac à dos من تالي مع المتفجرات، ما جاتوش الاذن باش يفجر. شوف سي الحبيب، معناتها اذا كان سامحني اذا كان احنا وصلنا للدرجة ذي والامن حادث في بتاع اليوم ساذج برشا، ساذج برشا. تو كيما احنا قاعدين ندخل واحد يقتلنا، معناتها ساذج برشا، ما يجيش هذايا. شوف سي انا من لا سامحني شكون ورا هذايا، لابد في خيانة اليوم. انا نتحمل صوت في كلامي، خيانة اليوم، اليوم خيانة كبيرة برشا. الكلام هذا قلته في القصرين وقت اللي ضربوا دار السيد الوزير، وزير الداخلية السابق، قلت وقت اللي في وقت اللي كمال قزقازي يحوس في ريانا، فما خيانات، مش خيانات في الامن بركة، انا نقول لك وانا خيانات سياسية، ثم اطراف لابد ان تخرج من تونس، ترجع وين كانت. ما نجموش ندخلوه في السياق الاقليمي الارهابي اللي قاعد يصير اليوم في تونس. اقليمي سامحني يا سي علي، يا سي الحبيب، يا سي علي، يا سي علي سامحني، اذا كان النائب نتاع مجلس نواب الشعب يمشي للقرضاوي اللي هو القرضاوي على ريحه الارهاب ومفتش عنها دوليا من طرف الانتربول، يمشي له نائب مجلس نواب الشعب يمشي له يجتمع معاه والحادثه تمر لا يسالوه في المجلس بربي وين مشيت؟ لا قال لك راجل كبير قد بابا، عندك الاف في تونس اكبر من بوك هم يدوروا في تونس. يا سي الحبيب قبل ما نتكلموا على الاستراتيجية والكلام اللي كنت باش نقوله علاش.